على الله سبحانه وتعالى. علاش كاين يوم الحساب؟ على درتي ولا ما درتيش؟ لا لا، واش فكرتي ولا ما فكرتيش؟ العقل اللي عطاه لك سبحان الله امانه، ما عطاهاش للمخلوقات الاخرين، عطاها لك انت. غيسولك على les questions: est-ce que tu as posé les bonnes questions؟ علاش انا تخلقت؟ علاش الكذوب حرام؟ علاش الربا حرام؟ علاش القمر حرام؟ حيت الا سولتي راسك هاد les questions، غتبدا تقلب في هاد الاتجاه وغتلقى les bonnes réponses. Il suffit de trouver les bonnes réponses. لقيتي les bonnes réponses، انت مزيان مع سيدي ربي. donc زعما انا شنو اللي كيجرحني دابا واللي تيحز في قلبي هو عزوف ديال الدراري الصغار على القراية بشكل جدي، كيف ما كنا كنديرو حنايا: شري كتوبه، قلب، دير des recherches، طور من المهارات ديالك. دابا on n'est pas obligé de parler de كتوبه، ما كاين la technologie، كاين انترنت، في كلشي. كيخليو كلشي وتيمشيو ما يدمر العقول. واش 9 سوايع وانت في stream كتستريمي مع عباد الله 10 سوايع؟ حرام عليك، حرام على هذا الجيل هذا. انت غي avancer، انت غيدير شي حاجه، انت غيقرا، انت غيراجع. حرام اصاحبي.